إلا بغيتي الله سبحانه وتعالى يتبتك على الطاعة ديالو، قول هاد الدعاء بعد التشهد الثاني في الركعة الأخيرة، يعني قبل ما تقول السلام عليكم قول هاد الدعاء اللي ما كيعرفوش بزاف ديال الناس، حفظوه وطبقوه ونشروه باش تكسبوا الأجر. قال الرسول عليه الصلاة والسلام: لا تدعن دبر كل صلاة أن تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.